أهلاً وسهلاً. أنت مين؟ أنا مروان، زميل نورة في المدرسة، وكنت بساعدها في تحضيرات الأوبن داي، ومعلش يعني محتاجة أقابلها. تمام، اتفضل يا حبيبي. نورة، افتحي يا نورة، زميلك مروان عايز يكلمك. ايه ده؟ هو جاي ليه؟ هو ده السبب في كل حاجة. بس يبقى انت اللي هتديني الفلوس. فلوس إيه؟ مين ده؟ بس بقى يا نور، هو ده وقته؟ افتحي بس يا حبيبتي، افتحي ونتفاهم. أنا بجد مش فاهمة أنت جاي ليه. عشان نحل سوء التفاهم اللي بينا ده. لا، أنا فاهمة صح، وعارفة إن أنت اللي بوظت كل حاجة. نورة، ممكن تهدي وتسمعي؟ أنا فعلاً ما عملتش أي حاجة. أنتي ظلمتيني واتهمتيني غلط، مع إن ده مجهودي زي ما هو مجهودكم. ده أنا كنت بسهر بالأيام عشان ألحق أخلص اللوح دي قبل الأوبن داي. وعلى فكرة أنا عمري ما حسيت إن أنا عندي حماس زي الأيام دي. مشكلتك يا نورة إنك بتتسرعي دايماً ومش بتاخدي وقت تتأكدي، وأنا قلتلك بطلي الموضوع ده. ظلمتي مروان زي ما ظلمتي جميلة قبل كده، فاكرة؟ طب أنا آسفة يا مروان، بس أنا لما شفت المنظر اتصدمت وما بقتش عارفة أنا بعمل إيه. ولا يهمك، خلينا نركز في اللي جاي. أنا قلت ما جلكيش غير ومعايا رسمة عشان تعرفي أنا قد إيه متحمس وجاهز. خلاص بقى، بعد إيه؟ كله راح وما بقاش في وقت. مين اللي قالك كده؟ إحنا قدامنا قد إيه؟ قدامنا يومين بس. حلوة قوي. مش ريم حافظة العرض؟ بس على اللوح القديمة. هرسم لوح جديدة وهظبط الرسم اللي موجود على حيطان المدرسة، وهنلحق نعمل كل حاجة أحسن من الأول. مش عايزك تقلقي. صح، ابقي فكريني بعد ما نخلص التجهيزات أحكي لك على حاجة مهمة. ايه ده؟ يعني هتدوني فلوسي؟ بصي، هنحط اللون ده بعدين اللون ده على طول. ايوه بالظبط كده، شكلها حلوة قوي. وريني كده شوية الهدوم اللي عندك هناك دي. هو ما ينفعش كل الناس دي تيجي يمين شوية؟ ايه ده؟ ماشي. هتحرك من هنا لهنا وهقول الجملة دي في النص هنا بالظبط. الأساور وحشة قوي على فكرة. أيوة يا ولاد، برافو عليكم. أيوة صح كده، برافو.